السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة 20 من كورس الفيجوال بيزك أبليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سوف نتحدث عن كيفية التعامل مع الورك بوكس والورك شيتس من حيث الإضافة والمسح والإزالة والإخفاء وإلى آخره من بعض الأوامر، وكذلك سنقوم بالتعرف على for each. فهيا بنا. اليوم إن شاء الله هيكون عملنا مقسم كالآتي: سوف نقوم بعمل مجموعة من الأوامر على الورك بوكس، على الملفات، مثل فتح ملف، مثل تحديد ملف من الملفات المفتوحة، مثل إغلاق ملف أو إغلاقه مع الحفظ أو بدون الحفظ، أو حفظ الملف أو حفظه باسم. ثم سنذكر الفارق بين this workbook و active workbook. ثم سنقوم بنسخ sheets بين أوراق العمل، بين الملفات، أو نسخ أشياء داخل شيتس ونقلها إلى شيتس أخرى في ملفات أخرى. ثم بعد ذلك سننتقل إلى أوراق العمل. أوراق العمل سنتحدث فيها عن كيفية اختيار ورقة عمل وتحديدها أو الوقوف عليها، كيفية تسمية ورقة عمل، كيفية إضافة ورقة عمل، كيفية نسخ أو تحريك ورقة عمل من مكان لآخر، كيفية إخفاء أو إظهار ورقة العمل، ثم كيفية مسح ورقة العمل. ثم بعد ذلك سنتحدث عن for each. في الملف الذي معنا اليوم هذا الملف EX2001. EX2001 ناخد بالنا من الاسم. وعندي 3 موديول لأوامر الورك بوك، وموديول لأوامر الورك شيتس، والفور ايتش اللي تحدثنا عنها في البداية. سنبدأ بأوامر الورك بوكس، كيفية التعامل مع الورك بوكس. بالنسبة للأكواد، لفتح ملف workbox.open، ثم نفتح قوسين ونضع المسار واسم الملف. هذه طريقة. ممكن بدل هذه الطريقة نستخدم طريقة أخرى، أن نقوم dim B as workbook، يبقى أنا عرفت المتغير B إن هو نوعه ملف workbook. ثم بعد ذلك set B تساوي workbox open، وأضع الملف نفس الكود اللي موجود في الأول. ممكن بهذه الطريقة إن أنا أعرف متغير ثم أساوي المتغير بالمسار بجملة open، أو إن أنا مباشرة أقوم بعملها في سطر واحد. لو نفذنا هذا الأمر نجد أن هناك ملف آخر تم فتحه EX2002. يبقى أنا عندي ملفين الآن مفتوحين: ملف الأساسي اللي أنا موجود فيه اللي هو 01، وتم فتح ملف تاني EX2002. الآن أين أنا؟ أنا موجود هنا في الملف الأولاني. سوف أجعل هذا كومنت لأن خلاص إحنا فتحناه، لا يصح إن إحنا نفتحه مرة أخرى ومفتوح. ونأتي لتنفيذ هذا السطر: workbox E22 activate. لو نفذنا هذا السطر نجد أن المؤشر انتقل من هنا إلى هنا. الآن أصبحنا داخل ال EX22. إذا أنا لو فتحت أكثر من ملف وأحببت أن أعمل في ملف معين، لابد من ابتداء أن أحدد أي هذه الملفات أن أقف عليها، ولتحديد ذلك أستخدم Activate. Activate تقوم باختيار ملف معين من الملفات المفتوحة. سوف أعيد هذه لتكون كومنت، ونأتي إلى الأمر أو السطر التالي: workbox EX22 close. close معناها إغلاق.
أنا قبل أن أغلق سوف أقوم بعمل بعض التعديلات أو التغييرات إذا كتبت في الملف، وسأقوم بتنفيذ هذا الأمر. نرى ما الفرق. كلوز، ننفذ هذا الأمر. عندما يأتي ليغلق، إذا أنا قمت بتغيير أو عملت editing، لابد أن يظهر لي رسالة هل تريد أن تحفظ أم لا. إذا أردت أن ألغي هذه الرسالة وأن يغلق الملف مباشرة، يحفظه ويغلقه مباشرة، لا أستخدم close، ولكن أستخدم close true. يبقى workbox ex22.close ثم مسافة ثم true. true معناها أي save true، يبقى يعمل حفظ ثم يغلق. نقوم بتنفيذ هذا السطر ونرى ما الفرق. نجد بالفعل أغلق الملف تماما وحفظه، تم حفظه ثم إغلاقه. سأعيد هذه مرة أخرى إلى الكومنت ولنقوم بفتح الملف، ولكن سوف أستخدم هذا الأسلوب. فتح الملف مرة أخرى. إذا قمنا بفتح الملف باستخدام هذه الطريقة. أعيد هذه ككومنتس. إذا استخدمنا سطر الأكتيفيت، كلوز ترو. يمكن كذلك الحفظ، يعني عندما أقوم بتعديلات وأريد أن أحفظ سيف، تم حفظ الملف الآن. إذا ببساطة سيف تقوم بحفظ الملف. في حالة أنني أريد أن أحفظ الملف ولكن باسم آخر، فسوف أستخدم هذا السطر أو هذا الكود workbox e22.save as، مش save as، ثم ما بين علامات التنصيص أضع المسار الذي أريد أن أحفظ فيه الملف واسم الملف الجديد، وليكن مثلا ex2222. نقوم بفعل هذا ونرى بالفعل حفظ الملف باسم ex2222. وإذا قمنا بالذهاب إلى الفولدر سوف نجد الملف قد تم حفظه فعليا ب ex222. سوف أقوم بفتح ex222 مرة أخرى. إذن هذه طريقة حفظ ملف باسم. الآن عندي أمرين، this workbook وactive workbook. الفرق بين this workbook وactive workbook: this workbook هو الملف الذي توجد فيه الآن، الذي تعمل عليه. active workbook هو الملف الذي قمت بتنفيذ عملية الأكتف عليه. فإذا نفذت أكتف على ملف معين، أي جملة active workbook بأي شيء سيتم عليها ستكون على هذا الملف الذي قمت بالوقوف عليه أو تحديده. سنرى ذلك في بعض الأكواد الآتية. والآن سنقوم بنسخ أشياء من ورقة عمل إلى ورقة عمل أخرى. في هذا الكود سوف أقوم بعمل الآتي، لنقوم بتنفيذه ب F9 ولنرى ماذا سيحدث. تشغيل workbox 21 activate، وهو هذا الملف. إذن وقفنا على هذا الملف، فعلا هو وقف على هذا الملف وحدد وقوفه على هذا الملف، اختار هذا الملف. ثم CRR range A2 to C13 select، سوف يقوم بالتحديد على من A2 إلى C13. ثم selection copy، قام بالفعل بالنسخ. ثم worksheet 22 activate. الآن انظروا إلى المؤشر ذهب هنا، إذا أصبح هذا هو الملف الفعال لي الآن. ثم worksheet ASH select، بالفعل وقف على ASH وقام باختياره. range C3 select،
بالفعل وذهب إلى C3 واختارها، ثم لصق ولصق الجدول. إذا قمنا بنسخ هذا الجدول من هنا وقام بلصقه في ملف آخر في مفتوح. إذا هذه طريقة النسخ واللصق، قمنا بنسخ جزء ولصقه من ملف إلى ملف. سوف أقوم بالتظليل على هذا كله وجعله كومنتس. سوف أظهر الإيديت، شريط الإيديت عن طريق هذا الزر. سوف أجعل كل هذه الأوامر كومنتس، وسأقوم في الميثود 2. كان عندنا الميثود 1 دي هذه طريقة وهذه طريقة أخرى. سوف أقوم بجعل هذين السطرين كود. لنرى هنا workbox E21 dot worksheets crr.range copy، الجميع في سطر واحد. ثم worksheets E22 هذا الملف ash range paste، سوف يقوم بالنسخ واللصق مرة واحدة لننفذ ونرى. ولكن هنا في C17 تنفيذ بالفعل، قام بالنسخ وقام باللصق. إذا هذا فارق كبير، لأن مجموعة هذه الأسطر تم تنفيذها في سطرين. بالطبع هنا نشير إلى أن عملية الورك شيت CRR يمكن استبدالها بشيتس CRR، يمكن استبدالها بشيت 3، لأن CRR هنا مسماها شيت 3، نستخدم النيم، أو شيتس ما بين قوسين 1 لأن ترتيبها هو أول شيت. ممكن أستخدم هذا السطر أو هذا السطر أو هذا السطر بدلا من هذا السطر. طيب ننتقل إلى عملية أخرى، وهي لن أقوم بنسخ جزء أو شيء من ملف إلى ملف، سوف أقوم بنسخ شيت من ملف إلى ملف. هنا سأقوم this workbook اللي هو هذا الملف sheet FRM copy، سوف أقوم بنسخ ال FRM ووضعها في ملف 22 هنا after sheet number 1، يعني بعد شيت 1. سوف يقوم بأخذ FRM ووضعه هنا. طبعا احنا كنا بنقوم بها بالإكسل العادي، بناخد رايت كليك ثم copy ثم ملف E20 بعد الشيت أو before sheet 1 before sheet 2 يبقى بعد sheet 1 ثم اوكي. هذه الطريقة في الإكسل بشكل عادي، لكن في الفي بي اي بالكود سوف نقوم نعملها بالكود بسطر واحد بهذا الشكل. نرى تنفيذ بالفعل، نسخ ال FRM ووضعه بعد شيت 1. ملاحظ الآن سوف أقف على شيت 1 هنا وأقوم بمسحه. عادنا الأمر للوضع الطبيعي كما كان. سوف أجعل هذا كومنت. طيب الآن أريد أن أنسخ شيت ولكن أضعه في نهاية هذه الشيتس، وليكن أنا أضفت شيت 5 شيت 6 1 2 3 4 5 6. سوف أقوم بعمل الآتي A تساوي worksheets E22 اللي هو هذا الملف sheets count، يعني عدد الشيتس الموجودة هنا، ثم this workbook اللي هو هذا الملف sheets FRM copy، قم بنسخ ال FRM وضعه after workbook 22 after sheets ما بين قوسين A، قيمة ال A اللي هو عدد الشيتات، صدحها في النهاية. يبقى هنا نقوم بنسخ إلى النهاية لنرى كيف سنقوم بهذا. بالفعل قام بأخذ ال FRM ووضعه في نهاية الشيتس الموجودة بغض النظر عن عدد هذه الشيتس. سوف أقوم بمسح هذا الآن ونعود للوضع الطبيعي. إذا قمنا بنسخ شيت after أو before،
نستطيع أن نستخدم after أو before على حسب ما نريد، أو ننسخ إلى نهاية الشيتس. سوف أقوم الآن بنسخه إلى أن يكون الأول، أول شيت في البداية. يبقى this workbook sheets FRM copy before worksheets 22 اللي هو هذا الملف sheets 1 رقم 1 أي قبل أول شيت، قبل أول شيت. لنرى تنفيذ. بالفعل قام بأخذ ال FRM ونسخه ووضعه في أول شيت. يبقى نستطيع أن ننسخ أي شيت وننقله إلى أي مكان نريده. بالطبع لو استبدلت copy بموف سوف يتم قصه من هنا ولصقه هنا. الآن سنتحدث عن الورك شيتس وورك. نقوم بفتح هذا الموديول لنرى ما عندنا فيه. أول شيء select sheets. أنا الآن أين أنا الآن؟ أنا في EX21. إذا قمت الآن بهذا الاختيار worksheets 22 اللي هو هذا الملف المفتوح select لشيت 2. أنا أريد أن أختار هذا الشيت في هذا الملف. لنرى ماذا سيحدث. رسالة خطأ. لماذا رسالة خطأ؟ لأنني الآن موجود في هذا الملف this workbook. لا أستطيع أن أقوم بعمل select مباشرة لملف آخر. لابد أن أقوم بعمل activation له الأول، وهذا هو الفرق بين activate و select. يبقى الأصل أن أخذ هذا السطر Ctrl X، سوف أضعه هنا. سوف أقوم أولا بعمل activation وممكن activate للملف ثم sheets to select لنرى تنفيذ هذا. بالفعل ذهب هنا activate، إذا اختار هذا الملف ثم ذهب select لشيت نمبر 2. إذا لابد أن نقوم بactivation أو عمل activate قبل العمل في الملف الذي نريد أن نعمل فيه إذا لم يكن هذا الملف هو الملف الحالي this workbook. يبقى هذه أول طريقة، اختيار شيت في أي ملف آخر. الآن سنقوم بعمل تسمية لأوراق العمل. workbooks 2 sheets 3 dot name يساوي high. أنا أريد أن أغير هذا إلى high. لنرى تنفيذ. بالفعل قام بتغيير شيت 3 وأصبح مسماه HI. أوكي. add إضافة sheets أو chart. لنقوم بإضافة شيت. worksheets file 2 dot worksheets add. في أي مكان أنت تقف فيه، مثلا أنا أقف هنا، تنفيذ نجده مباشرة قبل المكان أضاف شيت جديد، وهذا هو الطبيعي. أريد أن أضيف شيت after sheets ASH، يعني أحدد after أو before. أقوم بتنفيذ هذا السطر ونرى ماذا سيحدث. بالضبط قام بعمل شيت 10 after بعد ASH، لأنني قلت له أن يضيفه بعد شيت ASH، وممكن أن يكون before وأذكر الشيت. إذا أحببت أن أضيف شارت رسم بياني، يبقى أقول workbooks وأحدد الورك بوك ثم charts.add. أستخدم add مع الشارتس، like add مع الورك شيتس. بالفعل أضاف شارت، أضاف ورقة عمل للشارت، نموذج رسم بياني. لنأخذ هذا السطر worksheets E20 to worksheets add ثم after sheets count،
يعني بعد نهاية الشيتس أضف كم؟ أضف كاونت تساوي نقطتين يساوي 4. لنرى ماذا سيحدث هنا. أضاف 1 2 3 4 شيتس. أضاف 4 شيتس. إذا ممكن في خطوة واحدة أضيف أكثر من شيت واحد بإضافة عمل قوس، عمل كوما، ثم كاونت نقطتين يساوي، وأضع عدد الشيتس التي أريد أن أضيفها. إذا أستطيع بكاونت، بإضافة كاونت، أن أضيف أي عدد من الشيتس. موف لنرى ماذا سيفعل هنا. work sheets 22 activate، يبقى سيقف على هذا الشيت، ثم sheets sheet 2 سوف يأخذ sheet 2 هذا الشيت. move سوف يحركه after sheet ASH، سوف يأخذ هذا الشيت من هنا ثم سيأتي به هنا. نرى بالفعل أخذ شيت 2 ووضعه بعد أشرف after ASH. يبقى هذه طريقة عمل move. hide and show. عندي sheet 1 اوكي، خلينا يعني نمسح هذه الشيتس. الآن sheet 1 أنا أريد أن أخفي sheet 1، فسأقوم بإخفائه بهذه الطريقة. workbox E22 worksheets ثم أحدد الشيت visible equal to XL sheet hidden. لنرى بالفعل اختفى. وفي هذه الحالة إذا أنا استخدمت XL sheet hidden أستطيع أن أقف هنا رايت كليك ثم أعمل unhide sheet 1 وأستطيع أن أظهر sheet 1 مرة أخرى. hide. طيب لإظهار sheet 1 هذا السطر بدل XL sheet hidden سوف يكون XL sheet visible. ننفذ، بالفعل sheet 1 ظهر مرة أخرى. عندي خاصية أخرى XL sheet very hidden. ما الفارق بين very hidden وhidden؟ إذا استخدمت هذا السطر في الإخفاء اختفى sheet 1، ولكن إذا وقف المستخدم رايت كليك لن يجد unhide، لن يستطيع إظهار هذا الشيت مهما حدث إلا عن طريق الكود. وبالتالي سوف أذهب هنا إلى الشيت 1 وفي الخصائص very hidden ألغيه وأجعله visible، سوف يظهر الشيت مرة أخرى. لن يستطيع المستخدم أبدا أن يظهره إذا قمنا في الكود باختيار very hidden بدلا من hidden. for delete عندما نريد أن نمسح شيت 10 مثلا، شيت 10 سوف أقوم ابتداء بعمل هذا السطر workbox E22 worksheets وأحدد شيت 10 delete ونرى ماذا سيحدث. عندما أقوم بالتنفيذ أظهر لي رسالة الديليت. هل تريد أن تمسح أم لا؟ أنا لا أريد هذه الرسالة تظهر أمام المستخدم مثلا، فماذا أفعل؟ سأقوم بتنفيذ هذا السطر application أي تطبيق الإكسل display alerts هي صفة أو خاصية لعرض الرسائل تساوي false. إذا أوقف عرض أي رسالة، وبالتالي الرسالة التي تظهر بالتحذير لن تظهر. ثم بعد إيقافها سوف أنفذ المسح، ثم بعد ذلك أعيد تشغيلها مرة أخرى. نقوم بتنفيذ هذا بالفعل مسح شيت 10، مسحه بدون أن يسألك هل تريد مسحه أم لا. ننتقل الآن إلى الجزء الثالث والأخير وهو for each. سوف أغلق هذا الملف بدون حفظ.
وسنتعامل مع الملف الخاص بنا الأساسي ونرى الآن ماذا سنقوم بعمله. for each تستخدم مع العناصر، مع الأوبجكتس. يعني إن شاء الله لما ندخل في الشاشات بإذن الله، إذا أنا أحببت أن أغير 20 زر أو 20 تكست بوكس، أغير مثلا أسمائهم أو أقوم بعمل شيء عليهم أو أغير لونهم أو خلفيتهم، لن أقوم بعمل واحد واحد، لكن يمكن أن أقول for each لكل زر من الأزرار قم بعمل كذا، لكل عنصر من العناصر من مجموعة العناصر من الكوليكشن قم بعمل كذا. هذه هي الفكرة، وإن شاء الله في المستقبل هنستخدمها بشكل أكتر، لكن الآن يهمني أن تعرف الفكرة وكيفية استخدامها. في البداية لابد أن أعرف متغير dim ws مثلا as worksheet. إذا ws عندما أستخدمه هو عنصر، هو object عبارة عن worksheet. worksheet يعني ورقة عمل. ثم أقوم هنا باستخدام for each وإغلاق بnext. for each ws معناها لكل ورقة عمل in في الشيتس، ده الكوليكشنز. يبقى أنا عندي شيتس لكل ورقة عمل في الشيتس. ماذا تعمل؟ مسج بوكس ws name، اعرض لي اسم الشيت. next ws. إذا for ونكست أي شيء يكتب ما بين for ونكست سيتم تنفيذه دوارة زي مثل الفور x بتساوي أو i بتساوي 1 2 كذا، ولكن for each على الأوبجكتس، على العناصر، ويكون عنصر في حاجة في مجموعة من العناصر أو في كوليكشن. ننفذ هذا ونرى. أظهر رسالة CRR، أظهر رسالة FRM، ثم وقف، لأن هما 2 ورقة عمل فقط. إذا عندما أحب أن أقوم بتنفيذ أمر أو شيء على مجموعة شيتس داخل الملف أستخدم for each. مثال آخر dim ws as worksheet، أيضا ws هو ورقة عمل، t متغير يساوي 3. for each لكل ورقة عمل في مجموعة الشيتس اللي موجودة عندك في الملف with وend with مع ورقة العمل دوت تاب، اللي هو التاب اللي هو هذا. خليني هنا أضيف 1 2 3 4 5 ونرى أضفت مجموعة من الشيتس لكل ورقة عمل. كل ورقة عمل التاب، خاصية التاب، هذه التاب دوت ثيم كلر، اللون يساوي XL theme color accent and T، فسيكون اللون الأول رقم 3، ثم أزيد التي بتي زائد 1 تصبح 4 5 6 على حسب عدد الشيتس، وأقوم بعمل تظليل بنسبة كذا. هذه الأرقام يمكن الحصول عليها من الهيلب. end with next ws. ما سيقوم به؟ خلينا نقوم بعمل هذا ب F9 ونرى ماذا سيحدث. for each ws in sheets with ws tab، مع كل ورقة عمل التاب بتاعتها اللون الأول سيكون التيب 3، أعطى هذا اللون. end with التي بتساوي 3 زائد 1 أصبحت بقى 4. next ws سيذهب إلى الأعلى مرة أخرى مع التاب الثانية، تصبح الكلر هنا 4، أعطى اللون الأربعة، وهكذا. سوف ألغي F9 وننفذ مرة واحدة ونرى أعطى ألوان من أول 3 4 5 6 7 8 9. إذا أعطى ألوان بهذا الشكل. لو بدأت من رقم 1 يبقى استطعت أن أقوم بتنفيذ أمر على مجموعة من الشيتس مرة واحدة عن طريق for each، استخدام for each. هذه هي فكرة استخدام الfor each، وسنستخدمها بشكل أوضح أكثر
عندما نتعامل مع النوافذ والشاشات إن شاء الله. بهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية حلقة اليوم إن شاء الله. إن شاء الله في الحلقة القادمة سوف نتحدث عن كيفية التعامل مع التواريخ، كيف تتعامل مع التاريخ في الفيجوال بيزك ابلكيشن. نراكم على بركة الله.